عسلامة، مرحبا بكم الكل، مرحبا بكم في برنامجكم على موجات Express FM واللي تفرجوا فينا في LinkedIn، في يوتيوب ولا في فيسبوك لإذاعة Express FM. احنا في كيب تاون بمناسبة AfricArena، اهم حدث ممكن اللي يجمع بين les startups و les VC والمستثمرين فيهم، ومعنا une startup تونسية Connect، و le hasard a fait que نتقابلوا هوني باش نتحصلوا على un petit scoop تبع شوية نحكيو عليه. نرحبوا بشير وامين، مرحبا بكم، deux cofondateurs الزوز وجوه نتاع Connect. انا فخور بكم برشا هنا، معناتها شفت ال pitch نتاعكم qui est excellent. في اللحظات اللي نسجلوا فيها في الحوار هذا ما نعرفش كان باش تربحوا ولا لا. une chose est sûre، c'est que ربحتوا قلب الجمهور وبرشا من المستثمرين اللي كانوا يحكيوا معاكم. معناتها l'interview هذا باش سجلناها وقفنا ثلاثة مرات باش نبداو، donc وهذايا déjà c'est le plus important، الباقي الكل تربح، voilà، c'est le plus important. مع العلم اللي presque ما كومش تلوجوا، enfin تلوجوا mais قاعدين باش تسكروا levée de fonds، تحكي لنا كل شيء. ساعة Connect اللي ما يعرفش، شكون يقدم هنا، انت ولا بشير؟ تنقدم هنا، مرحبا. Connect c'est solution de paiement تخلي اي e-commerce يقبل ال paiement en ligne rapidement، معناتها que ce soit startup ولا واحد قاعد عنده site vitrine يبيع فيه les produits نتاعو اللي يعمل فيهم، احنا نعطيوه solution اللي تخليه يولي يقبض les paiements par carte، d'accord؟ donc وال processus الكل رديناه ساهل، rapide، efficace، معناتها في ربع ساعة ينجم ي intégrer ال paiement en ligne على site web نتاعو وينجم يولي يقبض ال paiement digital. باهي، هذه هي الفكره. فما حاجة اخرى تحب تضيفها بشير؟ باش تخدم مع Connect مش لازم يكون كان عندك site web، معناتها تنجم تبعث، تخلق lien de paiement، تبعثوا العباد بالوقت يخلصك. احنا عندنا plusieurs marchands، اللي يحب ياخذ avance، اللي يحب ياخذ عنده سلعه بايعها ويحب يخلص عليها، نجم juste يخلق lien de paiement، يبعثوا واتساب ولا ميسنجر ولا اللي هو، بالوقت ياخذ فلوسه. En plus مش كان paiement par carte، احنا نقبلوا plusieurs moyens de paiement، معناتها ال paiement par carte ال bancaire اللي عندنا الناس الكل، carte dinar، زاد عندنا des wallets اللي هما موجودين في ال marché، معناتها قاعدين نزيدوا في des moyens de paiement كيما ال mobile money ولا ال mobile wallet باش نوفروا les marchands تاعنا plusieurs moyens de paiement. هذايا شو اللي تعمل معناتها اليوم Connect. وجودكم هنا، OK فما compétition، OK ترشحتوا، OK شاركتوا، mais كيفاش تشوفوا شنو ال feedback اليوم par rapport لل projet نتاعكم كي تجي تقارن روحك معناتها بالمنافسه في القارة الافريقيه، تشوف في des fintechs اخرين، تحكي مع مستثمرين؟ انا قبيلة بركة حكيت على مستثمر، كي تكلموا معاه حكي لكم على programme يشبه ال programme اللي مشاركين فيه وحاب يسمع منكم شنو هو l'avantage تاع مشاركين فيه. انتم حكى لكم على startup اخرى الاخر. voilà، معناتها كي تجي ce type d'événement، كيفاش قاعد تشوف ال fintech في افريقيا اليوم؟ نحب يجاوب بشير ولا؟ هو الحقيقة في افريقيا l'infrastructure الكل قاعدة تتبنى توا، donc du coup معناتها les startups اللي قاعدين نشوفوا فيهم الاخرين الكل و l'intérêt اللي قاعدين نشوفوا فيه de la part les investisseurs اللي موجودين لنا هما على des sujets fondamentaux، معناتها وفما برشا des startups قاعدين يعملوا في حاجات طياره. donc الوجود نتاعنا لنا هو signe ياسر باهي اللي نحن، خاطر on a participé ال concours نتاع AfricArena في تونس. c'est un concours وين كل startup تجي تبيتشي قدام des investisseurs، قدام un jury نتاع experts اللي في ال domaine هذاك، ويسيليكسيونيو quelques startups، يقولوا هاي برا نهزوكم باش تقابلوا انتم les startups اللي يعملوا فرد حاجة كيفكم انتم à l'échelle africaine ولا في بلدان اخرى. donc يصير un échange كبير برشا ما بيننا احنا في l'événement هذايا، وهذايا شنو قاعد يصير. En plus نعملوا partage d'expérience، معناتها هما يعطيونا الصعوبات اللي قاعدين يقابلوا فيهم في البلدان نتاعهم، احنا نبارتاجيو الصعوبات اللي لقيناهم والحلول اللي لقيناهم احنا، الحلول اللي لقاهم هما. donc فما état d'esprit ياسر تحفون، حتى اذا كنا نعيطوا لها AfricArena، معناتها فما arena في الحكايه، فما compétition، ال compétition على ال pitch، اما في الحقيقة وراء ال stage فما beaucoup d'échanges قاعد يصير، برشا حاجات باهيه برشا قاعدة تصير، que ce soit ما بين les startups والا حتى ال feedback اللي قاعد يجينا من les investisseurs على ال business model نتاعنا، على كيفاش قاعدين نجاوبوا على سؤالات على ال KPIs، على ال performance اللي قاعدين نعملوا فيها، وكيفاش قاعدين نجاوبوا على سؤالات réglementaires مثلا ولا الصعوبات نتاع ال marché et cetera. donc فما beaucoup d'échanges، فما برشا حاجات قاعدة تصير في les événements هذوما، فما des cartes visite يتبادلوا، فما des contacts. اما احنا en fait احنا محضرين ال voyage هذايا قبل ما نجيو، donc قبل وقت اللي جينا لكيب تاون في l'Afrique du Sud كنا déjà عندنا اربعة خمسة حتى اكثر des investisseurs اللي بدينا déjà نحكيو معاهم من قبل واللي حبينا نسكروا ال deal، وقاعدة تقدم بالكدا بالكدا الحقيقة العملية هذيا. donc الوجود نتاعنا لنا باهي برشا. باش تحب تضيف حاجة par rapport هذا الكل؟ اي، فما حكينا على افريقيا، افريقيا كبيرة برشا، ولاحظوا انه les challenges وال infrastructure تتبدل من بلاصة لبلاصه في افريقيا. اللي لاحظته انه شمال افريقيا ولا البلاصة نتاعنا احنا، تونس وشمال افريقيا. ماهيش برشا على الرادار كيما شرق افريقيا ولا جنوب افريقيا ولا غرب افريقيا. Les investisseurs مازالوا ما يعرفوناش، malgré que قاعدين نخدموا في effort كبير باش نعرفوا بتونس. قاعدين يجيو، مازالوا خايفين من تونس، مازالوا ما همش قاعدين ينفستيو comme il faut. عندنا des success stories يعرفونا في des domaines اخرين، مثلا في ال SaaS، في ال AI، في ال deep tech، donc قعدت عندنا l'étiquette هذيك، mais مازالوا خايفين من حاجات كيما ال fintech، ما يعرفوش ال regulation، ما يعرفوش القوانين. Donc هذاك un effort منا احنا ك startup قاعدين نعرفوا بلادنا، نعرف اللي انتوما و plusieurs structures في تونس قاعدين نعرفوا بتونس. ان شاء الله على قريب باش يبداو les investisseurs عندهم assez de confiance باش ينفستيو في تونس، فرحانين في حاجات خارج ال deep tech. مهم ياسر، c'est vrai، كلنا قاعدين نعرفوا بتونس. معناتها كما قلت لك، يقول لهم journaliste من تونس، معناتها يقول له شنو تعملوني، شنو اهتمامك، شنو Express FM، شنو اختصاص، شنو المواضيع اللي تحكي عليها، ترى خلينا نشوف ال chaîne نتاعهم. معناتها كلنا نلعبوا في دور bien sûr pour faire connaître l'écosystème تاعنا et surtout pour le placer على l'échiquier اليوم تاع القارة الافريقيه، خاطر نحب ولا نكرهوا، برشا عباد افريقيا بالنسبة لهم ماهيش شمال افريقيا وكانه n'en fait pas partie. Mais bon، ما نتغشوش، بالعكس نزيدوا نخدموا ونزيدوا كما نقولوها قبل، clin d'œil حسام عودي، معناتها حتى كي يجيو، حتى كي ما لقيناش بلاصة على الطاولة نحطوا كرسي ونقعدوا، معناتها donc y a pas de souci. هو توا فما un événement قاعد يصير في الجزائر زاد مهم برشا، donc فما برشا عباد من l'écosystème نتاع l'entrepreneuriat و l'innovation والكل موجود توا في الجزائر. حاجة باهيه احنا في الكيب تاون توا في l'Afrique، donc يظهر لي بشوية بشوية قاعد باش نتفرقوا هكا، وكل واحد باش يبدا يحط تونس في ال map، معناتها في الضوء، على الضوء باش وكاو، donc هكاك باش تخلق l'awareness. وفما هوني معناتها نوزل بالله البنية qui est juste là، معناتها فما le Super Return، من اهم les événements في العالم اللي les VC يتلموا فيه باش يلموا هما الفلوس تاعهم من عند ما يسمى بال LP، lending partners. معناتها donc vraiment اليوم فما برشا حاجه، فما توانسة غاديكا كيما AfricInvest وغيرهم معناتها. وفما passerelle intéressante ما بين الزوز، les deux bâtiments، وين يمشيو les VC اللي احنا نحكيو معاهم يمشيو الغادي وبعد يعاودوا يرجعوا يحكوا معنا. وما يحكيوش فرد لغه، غاديك يمشي يقولوا بربي اعطينا فلوس، ولا يجي يقول كيفاش، احكي لي على ال projet نتاعك، تو نخمم. هذاك اش قاعد يصير. On a la chance في الاعلام de voir peut-être les deux côtés، نمشيو وغادي وحضرنا la conférence، حتى هما عندهم مشاكلهم اليوم les VC. فما scoop، فما جديد. هو ال scoop الحقيقة خرج عنده جمعه التالي، ال banque centrale عطاتنا l'agrément الحمد لله من بعد عامين خدمه، donc تخلق framework légal اللي باش يخلينا هو نخدموا الخدمة نتاعنا نتاع facilitateur de paiement، كيفاش نسهلوا l'accès لل paiement digital لل business، معناتها les sociétés و les entreprises. Donc خذينا l'agrément، donc اليوم ولينا نجموا نخدموا مش مرتاحين plutôt، mais بقانون وبال reconnaissance نتاع البنك المركزي، voilà. Donc شو يبدل، شو معناها كان نزيدوا نبسطوا؟ معناتها البنكه اللي قاعدين نخدموا معاها، البنكه partenaire، تولي هي متفرهده مرتاحة باش تخدم معنا. يوليو الكليونات اللي كبار، الكليونات الكبار اللي باش نمشيو لهم بال solution نتاعنا اللي تسهل لهم برشا حاجات، يوليو عندهم اكثر شجاعة باش يخدموا معنا زاده، معناتها يوليو متهنين اكثر على l'aspect légal نتاع l'activité نتاعنا وكهو. Donc du coup تخلق زاده علاقة مع البنك المركزي، ونجموا نحن نسالوا السؤالات نتاع الحاجات اللي نجموا نعملوهم، الحاجات اللي ما نجموش نعملوهم، حتى لوين نجموا نجيبوا des fonctionnalités جدد، خاطر فما برشا حاجات نجموا نعملوهم مازلنا ما نعرفوش est-ce que عندنا الحق ما عندناش الحق. En tout cas العلاقة تتخلق، تولي فما communication directe ونخدموا مع بعضنا. حبيبي تضيف حاجة بشير قبل ما نختموا؟ اي، حاجة مهمة برشا وانا فرحان بها، l'autorisation من عند banque centrale، على خاطر نخدموا في domaine ياسر حساس، les paiements، فلوس، نجريو فلوس العباد. Donc احنا الحمد لله انه من الاول كانوا عندنا، كنا ياسر extrêmes مع رواحنا في ال conformité، في ال compliance، خدينا les certifications تاع sécurité الكل من الاول، وبعد بشوية بشوية لقينا capacité كبيرة تاع باش نجيبوا des marchands معانا وفرحانين بال produit نتاعنا. Donc توا البنك المركزي شاف l'effort اللي عملناه، ثبت برشا في عملنا، معناتها كان dossier كبير برشا باش تقبلنا، وتوا ça nous donne confiance لينا احنا والبنك، les marchands تاعنا الكل، باش نكبروا rapidement. برافو، يعطيكم الصحة. En tout cas merci اللي قبلتوا تجاوبونا على الاسئلة نتاعنا هوني في كيب تاون في AfricArena. Bravo Connect، واصلوا. Merci beaucoup وسيم، عايشك. شكرا لك بشير، شكرا امين، شكرا لكم مستمعينا ومشاهدينا اللي تابعتونا هوني في ربط من كيب تاون من AfricArena.